رابع يوم رمضان، يلا بينا نلحق نعمل فطورنا بسرعة. ان شاء الله هنعمل الرز المعمر، وان شاء الله هتلاقيه اسهل من الرز العادي، بعد كده هتعمليه مش هتبطليه. معايا هنا الصينية انا عارفة معيارها، بتاخد كيلو، وكيلو الرز انا غسلاه ومنشفاه. الصينية اللي هتعملي فيها تكون الرز فيها يا دوبك ارتفاع عقلة الصابع بس، عشان تسيبيله مساحة يستوي فيها. انا بظبطه بس عشان اوريك الكمية، انما احنا كده كده هنلخبطه في القشطة تاني. ارتفاع عقلة واحدة. دي الصينية بتاعتنا، ودي القشطة هلخبط عليه القشطة، هنقلبه كويس في القشطة وندعكه فيها جامد. كيلو الرز حطيت عليه كيلو قشطة، لو عايزة تحطي اقل حطي، بس انا بحب القشطة فيه لان هو الرز المعمر قشطة، ما بحطلوش سمنة، ما بحطلوش اي حاجة تاني. انا هقلبه فيها كويس جدا واسيبه يعيش معاها لحد ما اغلي اللبن. لازم الرز يقعد في القشطة شوية عشان ياخد من طعمها، ويبقى ده بقى الرز المعمر، وهتشوفي الوش بتاعه. ده الرز بعد ما قعد في القشطة، طبعا سيبناه لحد ما غلينا اللبن عشان ياخد من طعم القشطة. ومعايا هنا معايا 2 كيلو لبن، بس انا معرفش الصينية دي هتاخد قد ايه. انا هحط لحد ما يغطي اللبن بس، يبقى ارتفاع عقلة واحدة، فهو تقريبا هيبقى كيلو. كده حطيت عليه اللبن انا حاطه فيه الملح، طبعا بتحطي حسب الحدق بتاعك اللي انت عايزاه. كده انت عملتي الرز المعمر اسهل من الرز العادي. هندخله الفرن وهيطلع، وهياخد نص ساعة، ساعة الا ربع بالكتير، بس نكون الاول مسخنين الفرن وهنوطي عليه لان احنا مدخلينه واللبن بيغلي. دي النتيجة النهائية لصينية الرز المعمر بتاعنا زي ما وريتها لك. وعملت معاها بقى صينية بطاطس بالفراخ. فرصة بقى مادام الفرن شغال تزحلقي كله فيه وتخلصي من على قلبك. وعملت معاهم كمان صينية كوسة بالبشاميل، وادي المخلل. ودمتم الحمد لله يوم كمان من ايام رمضان عدى. كل سنة وانتم طيبين، يعدي علينا الشهر كلنا بالخير والسعادة يا رب.